السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع نزيهه. لايك الفيديو وما تديوهاش على الروينه اللي كاينه تمايا، لانني في مخططي القريب ان شاء الله غنقاد هاد لاطيراس هذا بواحد الكاغلاج يكون شي مهيتك مأنتك اختي مأنتك. سلام القطه، كي دايره؟ لاباس عليك؟ ياك كنقول لك ما تمشيش لابوبال تمايا. مالكي كديريها بيا؟ ها مالكي كديريها بيا يا قطتي؟ اتصب اتصب. المهم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا شكرا لكم بزاف على الميساجات ديالكم اخر فيديو، 6000 كومونتير ولا اكثر. شكرا من القلب، شكرا على التضامن ديالكم، الله يحفظكم الله ينجيكم. المهم غنشارك معكم هذا الفيديو هذا اللي هويا غنشارك فيه غنشارك معكم السال دو بان. شنو غندير؟ هذوك المشتريات كاع لاخوك، هذوك المشتريات اللي شريت من اكسيو غنغسلهم معكم وغنوريكم النيو لوك ديال السال دو بان، لانني تقضيت ليه من بريكو ديبو. كنت ديجا شاركت معكم هادشي، كنهضر معكم وين طوحه ديال هاد زكالي مسكين زكالي. المهم البنات، باش متبقاوش تسمعوا الغوت ديال الدراري الصغار، غادي نبداو ان شاء الله الفيديو ديالنا وهيا بنا. لي لايك بنات، لا تنساوش لي لايك، الله يرضي عليكم. عرفتوا البنات هاد الدلاو هادو اللي خديتهم من اكسيون، وناري على ريحه فيهم ماشي خانزه حشاكم، ولكن واحد الريحه غريبه يعني تحبسوا الانفاس، ولكن ماشي يعني كتحسيها بحال لي شطخو شيميك، بحالها يعني فيها شي حاجه شيميك اللي هي واعره. ولهذا غندير ليها اختي جافيل، هاد لو برودوي هذا اللي خديته من الدي زوين. غادي نرشهم كلهم هكا ونخليهم اختي يشبعوا جافيل، وناري على ريحه فتحتهم. دابا عرفتوا راه عندي الدنيا مقربله ديال الشراوط ديال الحوايج، لا ديالي لا ديال ولادي لا ديال راجلي، راه تا نحشم كاع نصور لكم. عرفتي شحال ديال الحوايج والله الا الجوطيه وما ادراك ما الجوطيه، لانني كما قلت لكم البيت اللي بغيت ندير ليه الكاغلاج، اللي بغيت ندير ليه الزليج البيت ديالي، قال لنا المعلم ضروري نخرجوا لي زارمواغ، ضروري لي زارمواغ نخرجوهم، يعني المريويات يتفتحوا ويخرجوا. خصني واقيلا نصورهم لكم، راه ديتهم للانكار. ولهذا دابا راه سيمانه هما حوايجي كيتلاوطوا مساكن من بيت لبيت، مره نحطهم في اش كدير انت هنا؟ ها نتوما كل واحد ولا شاديه تليفون. المهم البنات، مره نحطهم في بيت الياس وسفيان، مره في بيت البنات. دابا كلشي حولته لبيت البنات. غنخلي هادو يشبعوا جافيل بحال هكا. اختي ريحه جافيل هادي تعيد علينا بلا والباس ديال الشينوا. هاي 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 هاي, هاي. والله عرفت واحد الريحه غريبه باللي فتحتهم، غريبه واحد الريحه يا اختي. وقلت اجي نديهم للدوش نديرهم نشبعهم جافيل. وبغيت نوريكم واحد الحاجه اللي خديتها من ايف غوشي. راه كتعرفوا ايف غوشي، هاد لاكام هذا ديال الشعر زعما المقرد اللي ابيمي ليستومبي زيرو شريته غالي وزيرو. شريت يعني شريتهم بثلاثه. هذا ابخي يعني ابخي لو شامبوان، وهذا من بعد ديري. هذا عجبني، هذا باغ كونطخ عجبني. هذا الا بغيتي تبوكلي شعرك ولا هذا زوين، هذا زوين. اما الشامبوان ديالهم ما عجبنيش، هذا بعدا ما عجبنيش. نو جو نو سوي با ساتيسفيت ديال هذا، ما عجبنيش. انا شعري ناشف، وبلي كنديرو عرفتي كنحس به بحال الجيكس، بالعكس عما جيكسو ليا يعني. سي با حيد عليا هذا الياس، زعما ماشي داكشي اللي قالوا. مهم وزيدوا عاوتاني خديت ثاني حتى هاد انا صراحه دخلت عندهم بغيت ناخذ غير الصباغه ديال الضفار. الصباغه ديال الضفار عندهم زوينه صراحه، وانا نبانوا لي هذا عطاوه ليا كادو. عمرني ما شفت في حياتي دي جيل دوش اللي كيدير لك الطراس في السال دو بان. عمرني ما شفتو، اول مره دار ليا لا تخاص هنا، تكفح هنايا، بقى عرفتي لا تخاص بقى هنايا بحال التصفيره. اويلي المهم راه لا دوش ديالي ما محكوك ما والو، راه او ميم طو غادي نحكو ان شاء الله. ما حكيتوش،
المهم البنات اللي بغيت نقول لكم، هاد الجيل دوش يعني سي با نورمال انه يخلي ليا لا طراس. هنا هما عندي دي جيل دوش، عندي دي شامبوان كيتكفحوا داكشي، ولكن راه ما كيخليو لا طراس لا والو. يعني مادام خلى لا طراس اختي، راه الاسئله تدور في خاطري، عطاو ليا كادو. شنو اختي هذا؟ راه مادام خلى لا طراس يعني داكشي كيميائي فيه. ها ولا لا طراس، ها شوفوا لا طراس كي داير، سي با نورمال. سي با نورمال. فوالا البنات، هادشي اللي بغيت نقول لكم. الكيس اختي ديال المغرب هذا حاضر معنا، هذا عمرو ما خطاني، هذا جاي معايا في الطياره اول مره. وحق الله العلي العظيم، هذا راه مسكين صابر معايا 13 عام. شوفوا 13 عام هو معايا، شاريها ب10 دراهم، شاريها ب10 دراهم. من عند دوك العيالات مساكن اللي كيترزقوا الله كيبيعوا ويشريو، هذوك شريو من عندهم البنات. عفاكم بلي تهبطوا للمغرب ولا البنات كاع اللي كاينين في المغرب، هذوك مسكينه طرات تتربح لك 1000 ريال نهار ولا شي حاجه وفرحانه، يعني شريو تقداو من عندهم. شريت من عندهم هذا، وها هو الان باقي تابعني. هو يا اختي اللي كيبرد ليا قلبي من غير الكيسات ديال الحكان والصابون البلدي، راه محيدته هنايا، راه ضروري حاضر معنا، ناظر معنا في اي دار مغربيه. المهم البنات هذا مكان راني خليت هادشي يشبع جوافل، غادي نخليه يشبع جافيل هكا واحد نص ساعه باش تحيد لي اختي من هذيك الريحه، وتحيد من نكوفروهم اختي، نكوفروهم، لان فغيمون فيها الريحه ديال لاشين، فغيمون واقيلا هذيك هي الريحه ديال لاشين. وصافي من بعد نضربها للحكه لهاد الصال دو بان. كما قلت لكم البنات، راه هذيك الزاجه اللي وريتكم في الفيديو اللي قبل، البنات اللي شافوه، راه باغا نديرها هنا من هنايا لهنا، لان بلي كندوشو كيطيح لينا الماء هنايا، الميمان كتعمر لينا الدنيا هنايا بالدراري صغار ولا حتى حنا كبار ما كنقدروش نكونطروليو. غندير ان شاء الله الزاجه غتجيني حتى لهنا. عبرت راه لقيت 150 متر، يعني ناخذ هذيك ديال 150 متر غتجيني مخيره هنايا، غنخليه يعني هنايا. غندير هذيك الزاجه ان شاء الله وغتشوفوها معايا، غتشوفوا معايا الشكل النهائي. المهم ما نعاودش لكم، عندي هنايا الروبيله ديال الشراوط. خاصني عاوتاني نصبنو، هذه ما غيتقاد عندي ان شاء الله هادشي حتى ندير لي زارموار ديالي غدا ان شاء الله، نطلعهم نركبهم وصافي، ونجمع كاع حويجاتي تمايا. وهاد الدلاو هادو كل واحد نطوي ليه حوايجو هنايا، جبت 4 دلاو، وديجا كان عندي دلو واحد كبير. هادو يا اختي تشدي بيهم بلاصتك في الحمام، ما تعاوديش تنوضي الا لك كنتي بغيتي اختي تضيعي الماء. والله ما تعاودي تنوضي. ها انت هذا دار يعومك انت وجايرانكم، والله الا امي نرسل لك شي واحد ولا. لا بدا ما نرسل لك شي واحد، هادو غيعجبوك والله الا غيعجبوا امي. دوماج ما يعني ما مشيناش هاد العام، والمشيان بالطوموبيله هي اللي كتبرد القلب. مرحبا بكم البنات في الصال دو بان ديالي بعد التغيير. فوالا البنات، الاهم التغيير المهم في هادشي انني درت هاد الزاجه هنايا اللي كنت هضرت لكم عليها، وكنت ديتكم معايا حتى البريكو ديبو ووريتكم شحال من وحده كانت تمايا، واخترت هذه اللي هي ما طويله ما قصيره. جاتني هنايا ما بغيتهاش تجيني عاوتاني هنا ساده ليا كلشي باش تجي زوينه في الشكل. ها هو، ومشيت حتى تما ونسيت ما جبتش هذاك اللي نعلق فيه الفوق. كنت باغا نعلق غير بواحد الكوله اللي هي فورت، ولكن ما شدتش ليا صراحه، ما شدتش ليا. ترجع ان شاء الله البريكو ديبو نجيب ونفيكسيه تمايا ونعلق فيه هذا الرشاش هذا. ولا البنات، وهنايا درت هاد البلاكارات هادو اللي كنت هما وريتهم لكم. خديت غير هاد البلاكارات عاديين، وهنايا عندي النشافه صراحه رحمه، ماكينه الصابون، والوسط دايره هاد السله هادي حتى هي اللي خديتها من اكسيون، دايرها الوسط هنايا الحوايج اللي متسخين اللي خصهم يتصبنوا صافي. وخويت الشرجم، صراحه الشرجم عندي مدوك الشرجم الاولين تبارك الله عشان تحطي فيهم العجب معجب تما، ولكن كان كيعمر ليا بالحوايج وبالفوطات وداكشي، صافي حيدتهم درتهم هنايا، درتهم في هاد الموبل هذا. فوالا البنات، في هاد الموبل هذا هادي تقاست ليا بجافيل، ولكن معليش يعني ها فوطه ماشي مشكل. فوالا دايره فيه هنايا الفوطات. خديت موبل فيه 80 سنتيمتر وموبل فيه 60 سنتيمتر. هذا درت فيه المواد ديال التنظيف هنايا، صافي حيدتهم من بيت الخزين درتهم هنايا. والفوق درت المواد ديال جل الدوش والتخربيق، المهم داكشي اللي كنحتاجو في هنايا في لا سال دو بان. المهم نفعوني صراحه هاد البلاكارات بجوج، نفعوني وكومبليطاو ليا
كومبليطاو ليا السال دو بان ديالي او الحمام ديالي، بحال كملوه ليا. فوالا كملوها البنات. وصراحه ما غاليينش هادو، ما غاليينش في بريكو ديبو. انا صراحه كنتقدى غير من بريكو ديبو، ما غاليينش فيها لي موبل داكشي. صراحه الثمن ديالهم زوين. وهنا حتى هاد السخانه هادي ديال هاد السخانه هادي تاع ولديها تاع الماء، السخان ديال الماء حتى هويا بغيت نغطيه هنايا، ولكن شريت لي هادي راهي كتبان لكم هنايا، ولكن كبيره ما فهمتش علاش خديتها. يا مولانا يا مولانا شفتوا؟ ها هي هذه هي اللي جبتها، زعما بغيت نلصقها باش تطرقوا ليا صافي، يعني ندير لها بحال هكا ونبقى نهبطها غير خطره وحده، اصلا ما غنقيسهاش. وتحت منها دايره اختي على الكيسان والصابون البلدي، كيسات كيسات ديال الحمام وداك التخربيق دايرات من اللي كنحتاجوش دائما. وصراحه جاتني كبيره، غادي نردها لبريكو ديبو، نجيب شي وحده اللي غير من هنايا لهنايا صافي، ونغطي هاد البلاصه. وها السال دو بان ديالي ما بقات خاصه حتى شي حاجه، صافي كامل مكبول. وخاصني هذيك تما فين نعلق. ان شاء الله غادي نمشي غدا ولا بعد غدا نجيبهم. نبغي ندير نشري الادوات للدراري للمدرسه ان شاء الله، وما نبقى نجيبهم معايا. تما دايره هادوك قريعات اللي كتشوفوهم تما، هادوك راه شميعات، عرفتي الريحه كيعطيو. لا بغى الواحد يعمر البانيو هكايا ويطرو لاكسريه مع راساتو، يشعل هذوك الشميعات تمايا كيعطيو واحد الريحه واعره. هذا كنظن راه فاني والاخر والله ما عرفت من الريحه. وصافي البنات، هذا مكان. هاد الطابيات هادو شفتهم من اكسيون، كانوا عندي في لونواغ، كنبدل ما بين لونواغ وما بين هذا عاد درتهم غير اليوم. ماشي لونواغ يا ربي، عندي الكري، عاد حيدتهم غادي نصبنهم ان شاء الله، ورومبلاسيتهم بهادو بالما هادوك نشفوا. وهاد لا مارش راني دايرها لولادي كيحكوا سنانهم هنايا، كيجيهم بعيد شويه، دايره ليهم هاد لا مارش، وكنديرها بعض المرات لتحت هكا، كنديرها لتحت ما كتبقى تبانش صافي. ومهم وغالبا كنخليها لهم خارج، انا الدراري الصغار ما فيهم ما يتعذبوا يجبدوها، فهمتي؟ يقدر يطلع ليا هو هنايا باش يحك سنانه، داكشي علاش كنخلي هذيك لا مارش خارجه هنايا. غير ايناس وسفيان اللي يحتاجوها، هما الدريات الكبار تبارك الله راه كيديروا صافي. وهذه غادي نديها نخرجها من هنايا صافي، نخلي الدنيا هنا مجموعه، نخرجها من هنايا ان شاء الله، ونديها نوجدها باش غدا ان شاء الله نمشي نبدلها. فوالا البنات، نتمنى الفيديو هذا يكون عجبكم ونال الاعجاب ديالكم، ولا نال الاعجاب ديالكم غديروا لي واحد اللايك، وشكرا لكم على المتابعه وعلى التشجيع. واحنا بوسه من عند نزيهه، ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله.